المئات من المواطنين يعودون إلى جسر الشغور وريفها ممن هجرتهم التنظيمات الإرهابية المسلحة، مؤكدين أن عودتهم تأتي بعد اطمئنانهم لانتهاء أعمال القتل والتدمير التي ارتكبتها هذه التنظيمات في المدينة وريفها، والتي اعتمدت الترهيب أسلوبا لها، واضطر هذه العائلات لترك منازلها خوفا على أنفسهم وأطفالهم. يا رايح صوب بلادي نفلك وصي السلام، بلغ أهلي وولادي واشتاق لهم رب الحمام، سلي إني يا منادي بعدها ممنوع الأحلام، وإلا أيامها ببالي والله بتعد. هو الشوق إلى الوطن، شوق عبر الحدود في طريق العودة إلى الديار. هو حب الوطن والحنين إلى الأهل الذي حمل هؤلاء وغيرهم على العودة إلى منازلهم التي هجروا منها. عودة جاءت بعد مخاض عسير ورحلة من المعاناة وحرب من الشائعات والتحذير والتخويف من مصير مجهول ينتظر العائدين إلى جسر الشغور. والله في قتل وفي ضرب، وهذا اللي حكوا لنا اياه. والله زاد كانوا يخوفونا يعني يقولوا قتل وضرب، يعني ما نستجري نجي. الحمد لله الحزينه قال ما في شيء جينا. والله يقولوا لنا هناك اللي عم ينزل عم يذبحوا بيقوسوا بيغتصبوا النسوان وبيقتلوا الاولاد هيك. والله الاشاعات كانت تغزونا غزي، الاشاعات بس رحتوا اعتقال وقتل له علاقه واللي ما له علاقه، كل شيء من جسر الشغور هذا عليه محكوم عليه بالاعدام. اي طيب ليش ما يقول لي ما عمل شيء، شو ذنبه يعني اللي ليش حتى ما يرجع على وطنه؟ لا تنسى الهويات هذول اللي عم يشموا هذول هويات الوطن هذول بيعادوا الكره الارضيه باكملها. والله بلدنا ما في مثله، والله الهوى الفيحات بكفي. الآن وفيما يتواصل عبور مئات الأشخاص الحدود، بما الجيش يستقبلهم، انقشعت غمامة الخوف تلك التي سكنت قلوبهم، ليحل مكانها أسارير الطمأنينة بغد ليس كالأمس بمره وآلامه. وجع الغياب زال أمام صورة الحياة في جسر الشغور، وقد عاد الجسر إلى سابق عهده من الأمان والاستقرار، بدد معه مخاوف الأهالي من عمليات انتقامية يقوم بها الجيش ضد الأهالي، كما أخبرهم المسلحون والفئة الضالة. هنا في جسر الشغور لا شيء يدل على أن الحياة تجري بغير طبيعتها، من حركة تنقل وتسوق وحركة بضائع وازدحام المواطنين أمام الباعة. رجعت الأوضاع من لم دخل الجيش هون يتحقق الأمان والأمن الحمد لله رب العالمين. وما في شيء الحمد لله، حالة مستقرة الحمد لله، الحركة كثير كويسين، كل العالم رجعت البلد الحمد لله رب العالمين. الحمد لله رب العالمين، رجعت كل العالم على طبيعتها وما بقى في شيء غالص. أمام هاتين الصورتين تتجلى الحياة بصورها، بين حياة تختزل خيمة معانيها وبين حياة في أسمى معانيها، بين الأهل والربع والأحبة.